السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي المتابعين فين ما كنتم، اليوم غادي نهضر لكم من واحد الحلقة شيقة، حلقة رائعة. مباراة اليوم نصف نهائي ولا أروع من خيال. باريس سان جيرمان يدك ريال مدريد في 4-0 مقابل لا شيء. والريال مدريد تقوى في الدفاع وسط الميدان، كيليان مبابي ما كاينش، ابراهيم دياز شنا دخل في الشوط الثاني، مودريتش في الشوط الثاني، كورتوا zéro goal، اشرف حكيمي دار محاولات، ديمبيلي ماركا الهدف، مينديج. ايوا راه كيما كتعرفوا الكره هي هذه، يعني باريس سان جيرمان يحصد الاخضر واليابس. لويس انريكي احسن مدرب، تشافي الونسو خاصو الخدمة، يعني الا بقيتي معول على النجوم وعلى التسويق الاعلامي او تسويق النجوم راه ما غادي دير والو في الريال. يعني باريس سان جيرمان لعبوا ماتش هائل، عرفتي ماتش كبير الصراحة تقال، من ناحية الدفاع، من ناحية الخطة الهجومية، من ناحية المجموعة، كلشي كيدافع كلشي كيهاجم، ما كتعرفش هذا واش مدافع ولا هذا مهاجم. المهم ما خلاوش ديك الريال فين تتنفس فين تلعب على خاطرها. يعني الصراحة bravo bravo، نتمنى يستاهلوا كاس العالم، علاش لا. ال finale امام تشيلسي، والكره الذهبية اما شدها عثمان ديمبيلي او لا اشرف حكيمي او لا فيتينيا. المهم هذا الشيء اللي كاين. وبخصوصا الكره الافريقية راك عارفين محمد صلاح ما لعبش، لقمان اديمولا لقمان ما لعبش، الاخر راه مسخوط عليه ما سميتو. المهم ما علينا، داك اللاعب نتاع اليمبال، يعني اشرف حكيمي خاصو يتوج بالكرة الذهبية الافريقية. راك عارفين الكاف اللي عندها شي معايير ماشي تلهيه مصيبة كحال هادي. وباريس جمع راسك، عشان نقول لك راه اللعب ديال النجوم، اللاعب هذا دخل في هذا، الريال صافي مشى دكتها. وباريس سان جيرمان راه ما ربحش ارسنال غير هكاك باطي الله، وما ربحش ليفربول هكاك باطي الله، وما ضربتش انتر ميلان هكاك باطي الله، وما ضربتش اتلتيكو مدريد هكاك في سبيل الله. يعني باريس سان جيرمان عندها القوة في الهجوم وفي الدفاع وسط الميدان وأظهرة وفي الجون. يعني دوناروما راك عارفين احسن جون غيدي احسن قفاز ذهبي. واش نقول لكم، راه كيبان فيتينيا بزاف اللعابه الصراحة تقال، داك سميتو اردا كولر ما كاينش، فينيسيوس جونيور غايب، كيليان مبابي ما لعبش، ضرب الكره علق على حال الجمهور. يعني كره شنقول لكم، كره الرياض العام ناقصه، والجمهور راه كثير ديال باريس سان جيرمان، يعني راه حج بالكثرة الصراحة تقال، ال terrain عامر والعواصف والجو سخونيه، راك عارفين بين اللعابه عياو. الى هنا وعندي واحد الملاحظة، علاش الجامعة ولا الاتحاد الجزائري درك واحد الشعار ديال المنتخب ديال المغرب؟ اش غنقول لكم، الله يستر اخوت، يعني راه دوك الناس راه حماق، غير كيضحكونا في افريقيا. عرفتي شنو هو؟ ما كرهش والله العظيم، ما كرهش الجمهور ديال الجزائر يجي يضحكنا شي شوية بداك الحماق تاعو، يعني غير ينجح لنا ان شاء الله افريقيا كاس افريقيا 2025، ولما لا كاس العالم 2030. بداك الهبال تاعو كيضحكنا والله العظيم. تحياتي، like، j'aime، ال partage، نشوفوا ان شاء الله.